كوكا كولا وبيبسي كولا والفانتا والسفن اب، مو هذني لو لا؟ شنو معنى البيبسي؟ ها، بيبسي خمس حروف، PEPSI، تعرف شنو معناها؟ واحنا نشرشع يوميا. معناها pay every cent save اسرائيل، ادفع كل سنت لانقاذ اسرائيل. هاي معناها. السنت مثل الريال مالنا، شوف ريال وتومان. انجليز عندهم شنو؟ عندهم ال pound، وعندهم السنت، وعندهم الدولار، مو؟ وعندهم السنت. فهذا السنت pay، هاي ال P مالت البيبسي، pay every cent save اسرائيل، واحنا نشرب. بعد كوكا كولا بس اقلبها، لا محمد لا مكة، اسم نبيك بس بالمقلوب، كوكا كولا. خوش. فانتا شنو هي؟ الفانتا هاي البرتقال، شايفينه؟ فانتا FANTA. الفانتا foolish Arab، يعني العرب الاغبياء، حاشاكم. foolish Arab never taste alcohol، يعني العرب الاغبياء اللي ما يشربون الكحول، يشربون يعني ما يفتهمون، لو يفتهمون كان شربوا خمر.